فيلمنا بيبدأ مع طفل صغير اسمه إلمر شغال مع مامته في محل الحلويات وبيساعد مامته في محل الحلويات بتاعهم، وهو مبسوط وفرحان وبيحس ان هو قد المسؤولية بعد ما والده توفى. وكل الناس والزباين بتكون بتحب إلمر، بس بعد وقت الزباين بتقل وظروفهم بتبقى وحشة، فبتقرر مامته ان هما يقفلوا المحل ويسيبوا البيت كله ويروحوا يبدأوا حياة جديدة في بيت جديد ومحل تاني. وبيتحمس إلمر للفكرة جدا وبيعتبر ان ده تحدي كبير ليه، وبياخدوا كل حاجة في المحل والفلوس المتبقية وبيمشوا. وبعد ما بيوصلوا المكان الجديد مامته بتوريه المحل اللي هما ناويين ياخدوه، والمحل بيكون قديم جدا، بس مامته بتقوله ان احنا هنغيره وهنخليه احلى من الاولاني، ان احنا هنسكن في البيت اللي قدام المحل. بس البيت بيكون قديم جدا وهم هيسكنوا في الأوضة اللي فوق السطح. وبعدين بياخدوا الكراتين بتاعتهم وبيطلعوا يكلموا صاحبة البيت واللي بيكون اسمها ماكلورل، وبيبقى شكلها صعب جدا وشديدة، وبتبقى رافضة انها تأجر لهم البيت علشان معاها طفل صغير وهي مش عايزة اي دوشة في البيت. بس في الاخر بتوافق انها تأجر لهم البيت بشروط معينة، ان ما يحصلش دوشة في البيت وممنوع الحيوانات الأليفة والصوت العالي. وبتبلغهم انها هتعدي كل اسبوع علشان تاخد منهم الايجار، وبعدها بيعدي اسبوع وصاحبة البيت بتروح علشان تاخد الايجار، بس ظروفهم بتبقى لسه وحشة. وبعدها بتقرر مامة إلمر انها تدور على شغل، فبتاخد العلبة اللي هم حاطين فيها الفلوس اللي محوشينها للمحل، وبتنزل هي وإلمر وبتعمل شوية مكالمات تسأل على شغل. وبعد ما الفلوس اللي معاهم بتخلص بيغضب إلمر جدا وبيطلع بره الكابينة، وأول ما بيطلع بيشوف 3 أطفال بيعملوا عرض في الشارع والناس بتديهم فلوس، بيطلع علبة من جيبه وبيقول للناس في الشارع إنها للبيع، وبتيجي واحدة تاخد العلبة وبتديله فلوس، فبتيجي البنت تتخانق معاه وبتحاول إنها تاخد الفلوس منه. وبعدين الأطفال بياخدوا منه الفلوس وبيمشوا، وبتطلع مامته من الكابينة وبتبقى زعلانة جدا وبتاخد إلمر وبيروحوا على البيت. وقبل ما بيقفل باب البيت بتدخل قطة وبتستخبى عندهم، وهو بيبقى مبسوط بيها جدا، بس بيحاول ان هو ما يبلغش مامته علشان صاحبة البيت، وبيقدم لها اللبن. وبعدها مامته بتاخد بالها فبتقعد تزعقله وبتقول ان هما كده هيمشوا من البيت بسببه، وهو كمان بيقعد يقول لها ان هي ضحكت عليه لان هما ما اشتروش محل جديد ولا حاجة. وبيسيب لها البيت وبيطلع يجري في الشارع قدام العربيات، وهي بتجري وراه وبتنادي عليه بس هو مش بيرد عليها. وبيوصل لحافة النهر وبيقعد يكلم نفسه وبيقول هو ليه كل ده بيحصل معاه. وفجأة بيسمع صوت القطة اللي معاه وبيتخض منها جدا وبيقول هي ازاي بتتكلم، فهي بتقوله انها قطة سحرية وهو بينبسط بيها جدا، وبيقول لها ان هو عنده 7 امنيات، فهي بتقوله انها ما تقدرش تحقق امنياته بس تقدر تساعده علشان يجيب فلوس ويساعد بيها مامته ويفتحوا المحل اللي هم عايزينه. فهو بيوافق وبيقول لها ان هو محتاج فلوس، فبتقوله ان في تنين موجود في نص المحيط، وان هو لو عرف يجيب التنين ده ويجيبه في المدينة ويخلي الناس تتصور معاه هيكسب فلوس كتير جدا. فبيقول لها ان التنانين مش موجودة في الحقيقة، فبتسكته وبتقوله طب هو في قطة بتتكلم؟ فبيقتنع بكلامها وبيوافق. وبعدها القطة بتنادي على حوت في البحر اسمه صودا وبتقوله ان هو ياخد إلمر ويوديه للجزيرة اللي عليها التنين، وصودا بياخده على ظهره وبيمشوا في البحر. وفي رحلتهم بيقابلوا شجر فاكهة، فبيقوله صودا ان هو ياخد فاكهة ويخليها معاه. ولما بيوصلوا صودا بيقوله هي دي الجزيرة المفترسة اللي عليها التنين، فإلمر بيقوله طب هي ليه اسمها الجزيرة المفترسة؟ فصودا بيقوله لأن عليها أغلب الحيوانات المفترسة. وبيعرفوا ان التنين اللي هو عايزه مربوط جواها، وان الجزيرة اتعرضت كتير للغرق، بس كل ما تغرق بيجي التنين وبيطير وبياخد الجزيرة معاه وبيرفعها على وش المية. لما بيوصلوا بيسيب إلمر على الشجر بتاع الجزيرة وبيمشي، وهناك بيشوف مجموعة من الحيوانات، والقائد بتاعهم بيكون غوريلا اسمه سيوا، وبيطمنهم ان طول ما التنين بخير الجزيرة مش هتتعرض للغرق. وإلمر بيستخبى منهم وبيشوف التنين وهو مربوط بأطرافه الأربعة بنبات ضخم جدا، وبيطلع المقص بتاعه من الشنطة وبيقص الحبال اللي مربوط بيها الأطراف بتاعة التنين. وأول ما التنين بيتحرر هو بيطلع معاه، وبعد كده بيشوفهم الغوريلا سيوا وبينادي على المساعد بتاعه علشان يلحقه. وبعدها المساعد بيمسك الحبل اللي مربوط فيه إلمر، بس إلمر بيعرف يزقه برجليه، فبيجي القرد وبيحدف الشعلة اللي في ايديه على التنين وبتيجي على الجناح بتاعه وبينصب وبيقع. وبعدها إلمر بيكون مبسوط جدا ان هو عارف ينقذ التنين وان هو ياخده معاه،
والتنين بيطلع شكله مضحك جدا وبيقعد يتكلم معاه، بيعرفه على نفسه وبيقوله ان هو اسمه بوريس وان هو لسه صغير وما بيعرفش يحدف نار من بقه وما بيحبش البحر وان هو لما بيشوفه بيدوخ. وبيقوله بوريس ان هو علشان يتفادى كل ده ان هو لازم يكون تنين ناضج، وعلشان يكون تنين ناضج لازم ينقذ الجزيرة زي أجداده، إن الجزيرة بتغرق كل 100 سنة وإن اللي قادر ينقذ الجزيرة هما التنانين بس. وبيقوله ان في حل تاني ان هو يبقى تنين ناضج، بان السلحفة الام اكبر سلحفة موجودة في الجزيرة انها تساعده علشان يكمل الطقوس بانه يكون تنين ضخم. يفضلوا ماشيين في الجزيرة لغاية ما بيوصلوا لمكان السلحفة من خلال الاسهم اللي موجودة على الصخور لحد ما بيوصلوا لحافة النهر، وساعتها بيوفوا لان بوريس ما بيحبش البحر وبيخاف منه، وفي نفس الوقت هو مش هيعرف يطير لان جناحه متصاب. بيطلع من النهر تماسيح ضخمة بتهاجمهم، وساعتها بيسمعوا صوت الغوريلا سوا والمساعد بتاعه كوان. بيطلع ألمر على غصن شجر علشان ينقذ نفسه وبينادي على بوريس علشان ينط هو كمان، بس هو بيكون خايف وساعتها طرف من الجزيرة بيغرق والجزيرة من تحتهم بتتهز، وساعتها بيقع بوريس في البحر وبتقع الغوريلا سوا وراه، بس هو بيعرف ينقذ نفسه ويهرب منه. وبعدها إلمر وبوريس بيفضلوا ماشيين في الغابة وبيلاقوا شوية نمور بيهجموا عليهم علشان ياكلوا إلمر، فإلمر بيطلع لهم لبان من الشنطة وبيحدفوا بعيد وهما بيجروا ورا اللبان، وساعتها إلمر وبوريس بيجروا علشان ينقذوا نفسهم. وهما ماشيين بيقع إلمر في حفرة وبعدين بيقول لبوريس إن الحفرة دي أكيد فخ لأن مفيش حفرة كبيرة كده هتتعمل لوحدها، وساعتها إلمر بيطلب من بوريس ان هو يساعده، بس بوريس بيكون مش مستوعب الموقف لانه لسه صغير وبيقعد يلعب مع شوية فيران صغيرين وبيكون مستمتع جدا باللعب معاهم لان الفرو بتاعهم ناعم. وبعدها إلمر بيتخض لانه بيسمع صوت حاجة ضخمة بتتحرك معاه في الحفرة، ولما بينور بالكشاف اللي معاه بيلاقيها وحيدة قرن ومعاها بنتها وبتسأله هو انت بتعمل ايه في الحفرة هنا، فهو بيقول لها ان هو بيدور على السلحفة الام، وهي بتتشجع جدا وبتقوله ان هي هتساعده. وبعدها بيسمعوا صوت الغوريلا سيواه وبيستخبوا من الغوريلا، وبتطلع وحيدة القرن وبتكلم الغوريلا وبتقوله انها وقعت في الحفرة هي وبنتها، وبتبلغه انها سمعت صوت ولد صغير ومعاه تنين، وفعلا بيساعدهم سيواه ان هما يطلعوا من الحفرة. وبعدها وحيدة القرن بتنادي على إمبر وبتقوله على الطريق اللي هيوصل من خلاله للسلحفة الأم، وبعد ما بيمشوا طريق طويل بيلاقوا صدفة كبيرة قدامهم وبيعرفوا إن دي السلحفة الأم واللي بيكون اسمها أرتوا، وبيقعدوا ينادوا على السلحفة بس هي مش بترد عليهم، فبيقرر إلمر ان هو يخش جوه الصدفة بنفسه ويتكلم معاها، وفعلا لما بيدخل جوه الصدفة بيلاقي جمجمة كبيرة فبيعرف ان السلحفة ماتت، وساعتها الاتنين بيمشوا هما زعلانين ومحبطين جدا. وبعدها بيقابلوا وحدة القرن إريس وبتسألهم هما عملوا ايه، فإلمر بيكذب عليها وبيقول لها ان السلحفة الأم قالت لهم على الطريقة اللي هيخلوا التنين ناضج وان هو لازم يفضل في الجزيرة شوية علشان يخلص الطقوس. وبعدها بوريس بيقعد يعيط وبيقوله ان هو عمره ما هيكون تنين ناضج، وإلمر بيحاول يهديه وبيقوله ان هو هيكون احسن تنين في الدنيا، وبيقوله ان هم هيفضلوا اصحاب على طول. وبعدها بتظهر وحدة القرن إريس وبتعتذرلهم انها قالت على مكانهم للغوريلا، وفجأة بيظهر الغوريلا والمساعد بتاعه فبتقوله إريس ان هما كانوا عند السلحفة علشان بوريس يكون تنين ناضج ويعرف ينقذ الجزيرة. سوا بيقول لها ان هما بيكدبوا عليكي وان السلحفة اصلا ماتت، وساعتها بتحس إريس انها مصدومة في إلمر عشان كدب عليها، وبيحاول سوا ان هو يقرب من إلمر علشان ياخده هو والتنين، بس بيقع من على حافة الجبل وبيقع التنين وراه علشان ينقذه، وساعتها سوا بيمسك ديل بوريس وهو وقتها بيحس ان ديله اتصلح وبيطير، وهما طايرين بيقعد إلمر يبص على الحيوانات وهي بتبص عليهم في حزن، وبيقول لنفسه ان الجزيرة دي هتغرق لو هما ما انقذوهاش، واللي بيخلي الجزيرة انها هتغرق الجذور بتاعتها، والجذور دي لو اتقطعت الجزيرة هتفضل عايمة على وش المية ومش هيحصل لها حاجة. فبيقرروا ان هما يرجعوا تاني للجزيرة، واول ما بيرجعوا بيربطوا إلمر وبعدين بيقدروا ان هما يقطعوا جذر من الجذور، وبعدها بيتقطع الحبل التاني، وقبل ما يتقطع الحبل التالت بوريس بيفكر ان هو يستخدم طريقة تانية عشان ينقذ الجزيرة، ان هو يرمي نفسه في الحفرة الكبيرة اللي بيطلع منها اشعاع نور جامد، وبيجي إلمر بيبقى عايز يمنعه لانه كده ممكن يموت، بس بوريس بيقوله ان دي الطريقة الوحيدة علشان يكون تنين ناضج، وبيقوله ان هو يمشي من الجزيرة ويهرب، وبيسمع كلامه وبيمشي إلمر وبيقع في المية وبيغرق.
بس بيجي سوا وبينقذه وبيقولوا ان هو مش وحش ولا حاجة، وان كل همه الجزيرة واهلها ان هم يبقوا كويسين، وان الجزيرة خلاص هتغرق علشان بوريس مشى. فإلمر بيعيط وبيقول ان هو هيرجع لصاحبه تاني علشان ينقذه ومش هيسيبه لوحده. وفعلا بيسيب بوريس والمجموعة بتاعته وبيرجع تاني للتنين علشان ينقذه. لما بيوصله بيلاقيه ان هو رمى نفسه فعلا في الحفرة اللي فيها قلب الجزيرة، واندمج مع الطاقة اللي جواها وتحول لتنين ضخم قوي وناضج، وعرف ان هو ينفخ نار كمان، وقدر ينقذ الجزيرة وخلاها ما تغرقش تاني. وبعد كده بتروح لهم كل الحيوانات اللي على الجزيرة وبتشكرهم ان هم انقذوهم. ولما بيجي سوا علشان يشكرهم، بوريس بيقوله ان بعد 100 سنة الجزيرة هتغرق تاني، وانه بيتمنى ان التنين وقتها ما يربطوهوش وما يخوفوش زي ما عملوا معاه. وبعد ما بيخلص كلامه بياخد إلمر وبيروح على المدينة بتاعته. وأول ما بيوصلوا على المدينة، بوريس بيقوله هو عايز منه ايه بالظبط علشان يعمله. فإلمر بيقوله ان هو خلاص مش محتاج منه اي حاجة، وان هو اهم حاجة عنده ان هو كون صداقات جديدة. هو بيطلب من بوريس ان هو يرجع تاني لأهله التنانين علشان هم اكيد مفتقدينه، ان هو فهم معنى المساعدة الحقيقية. ولما بيرجع البيت بيلاقي مامته مستنياه وبتحضنه وهو بيتأسف لها على اللي هو عمله. وبعد كده بنلاقي ان السيدة ماكرولين بقت تعاملهم حلو جدا وغيرت معاملتها معاهم. وإلمر انضم للأطفال اللي كانوا بيعملوا عروض في الشارع، وهو بقى مبسوط جدا لان هو بقى صاحبهم، وحياتهم اتغيرت للأحسن. لو عجبك الفيديو اعمل لايك واشترك في القناة علشان يوصلك الملخصات الجاية كلها.